dans ce monde. Tous ensemble, soyez heureux dans ce monde. هنكملها ايامنا جايه لنا نستنى ليه جاي اللي الدنيا بحالها وشباب الدنيا بالها الفرحه دي هنكملها ايامنا جايه لنا نستنى Soyez heureux dans ce monde. منتدى شباب العالم تحت رعاية السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية شرم الشيخ من 4 إلى 10 نوفمبر 2017.